بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. هادي normalement نديروها قبيلة، ما قلناش الوقت، كان معنا شوية غاشي. بسم الله ما شاء الله، ستفناها، كملناها، درناها لكم دروك. المهم دخلونا les modèles تاع قفطان بدعيه، سميها كيما راكي بايا تسميها سميها. يا درا هادي تاع الجيلاتين، بسم الله ما شاء الله، حتى لتحتها بالحله تاعها، les couleurs تاعها top de top. دخلونا les modèles، راك تشوف، راك تشوف يا من الغدوه ان شاء الله وانت دير هكا ما غاديش يطيروا. المهم هادو les modèles تاع les strass كيما فهمتكم قبيله. يا درا هذا الموديل كي داير. هادو les modèles تاع les strass ينباعوا بال grammage، parce que كل واحدة كاين من 120 mille وطلع، هاي ينباعوا بال grammage تاع ال qualité تاع القطيفه، وينباع ب les strass ال placement تاعهم، ça y est، parce que كاين قلت لك les strass اللي تجبده من البوسه يطير فيه، ça y est. دخلنا لكم شوية les strass ودخلنا لكم شوية les modèles تاع الجيلاتين. هذا الجيلاتين هبلونا عليه، بسم الله ما شاء الله. partagez معنا غير شوية live يطلع ونبدو لكم في les modèles. Ça y est، toujours رانا في الحانوت تاع قنبيطه، حانوت تاع قنبيطه. numéro téléphone اللي تبغي اي استفسار، تبغي تعيط، تبغي دير la commande جملة détail، نرسلوا لها بشار، سعيده، قسنطينه، وين تسكن نرسلوا لها، mais اللي تكون داير فوق الربع حبات باش نقدروا نديروا لها la livraison. C'est bon. Numéro téléphone 07 73 73 32 53 07، 07 73 32 53 07. هاي هذا ال numéro تاع قنبيطه. partagez معنا غير شوية live باش يطلع شوية ونبدو لكم في les modèles. دخلونا les modèles قلت لكم هكا تاع les strass، قطيفة في القطيفه، les strass هذوك الشابين قلت لك، ماشي اللي يدير هكا يطير وحده. زيدوا partagez معنا ال live، partage راه ثقيل. Toujours تبغي تسقسي على الحانوت، رانا في قنبيطه، ديري Google Maps، كتبي بوتيك ابراهيم Oran، يجيبك حتى لعندي هنا للحانوت. ما عرفتيش روحي القنبيطه هنا، سقسي اي انسان على بوتيك ابراهيم يجيبك حتى لعندي هنا. partagez معنا شوية live يطلع شوية live ونبدو لكم في les modèles. بسم الله ما شاء الله. هيا شنو نبدو لهم؟ نوت صاحبي نوت. اروح صاحبي، اروح filmer، اروح filmer، واحد يجي منا. هذا كيما هذا اللي راه معلق، هاي هذا كيما هذا اللي راه مبلاص، يجي فيه les couleurs. هذا الموديل شت شت باش نفهموهم وصافي، غادي نفهموكم ونعطوكم نظره على الموديل هذا وعلى les strass بصفة عامة. كما فهمتكم وقلت لكم القطيفه تنباع بال grammage. هذا تشوف فيه غير كيما هادي، هاي هادي presque كيما هادي، هاي mais non هادي وهادي راهي كاينه la différence، قلت لك قريب تاع 120 mille 100 mille la différence تاع السومه بين هادي وهادي، وكاين اللي قل منهم mais ما تجيش معمره كاع كيما هاي. La différence بين هادي وهادي قلت لك la différence تاع 100 mille ولا 120 mille. هادي تاع l'importation تجي معمره هاكا في اليد، قطيفة تاعها في الشباب، يجيو هادو les strass تاعها بال pince باش تعرفي la différence، هاي باش ما تشريش عليا، تبغي تشري في اي بلاصة وحده اخرى، تعرفي la différence بين السلعة تاع l'importation والسلعه تاع local تاع اللي يخدموها هنا في les ateliers. C'est bon، حنا السلعة تاع ال promotion تاع البلاد نقول لكم تاع البلاد، تاع l'importation نقول لكم تاع l'importation. هاي هذه السومه، هذه سومه ولبسه، وهذه سومه، هذه ثاني شابه، كل واحدة قلت لك والسومه تاعها، كل واحدة وال prix تاعها. هاي ما تخلينيش نجي حتى تفهم. شو دخلونا في les modèles يجوا معمرين حتى لتحت. ولي شوية صاحبي، ولي عندك كرسي كاع مليح، زيد ولي شوية، زيد ولي bien هكا باش يبين لهم الموديل. هذا يجي évasé من تحت. هادو les modèles تاع des photos تاع les strass حتى لتحت تجي évasé، تجي évasé من تحت. يا درا هادي ال bleu وفيهم les tailles كيما هادي تلبس حتى ل 2XL صاي. وهادو les modèles تاع les strass، هادو les modèles تاع les strass local عندنا من 150 mille وطلع، من 150 الف وطلع. وقلت لك حنا من نخدمو تاع les strass هادي les modèles ما نخدموهمش بهذوك les modèles رهاف اللي قلت لك ديري هكا تلبسيها les strass غدوه ان شاء الله ما تلقيهمش، الغسله الاولى ما تلقيهمش. حنا نخدمو في les strass شابين، ال qualité الشابة تاع القطيفه déjà راهي تبان غير هكا في la vidéo، راهي تبان بلي قطيفة شابه. والقطيفه ملي تبغي تشري قطيفة هادي تاع les strass هنا تاع les ateliers تاع البلاد قيسيها على روحك، لا شتيها طويلة كيما انا عندي، انا عندكي وراي جايتني الفوقه صاي، عندكي وراي جايتني كشغل طويلة بدعية طويلة، كاين اللي تلقيها هنا صاي، كاين اللي يجيو قصار، هذيك يخطيك منها. هذا الموديل على بالي شاني نقول لك يجي وافي ويجي عريض و évasé من تحت والسومه تاع local هاي يا درهم toujours معمر في اليد ومعمر هاكا حتى لتحت. راه كاين بزاف les modèles، راه كاين بزاف les modèles، صبروا معانا وصاي باش تشوفوا les modèles. يا درا هذا ملبوس هذا صاي toujours اللقطة تاع évasé من تحت يجي كلوش من فوق يجي هاكا ومن تحت يجي كلوش. السومه هي l'affaire ça y est. هذه كيفها تاني عندنا هذا الموديل في تاع l'importation يدير فوق 400، يدير فوق 400، هذا 200,000، هذا الموديل 200,000 وزيديها غير شوية، هاي 200,000 وزيديها في ثلاث. انا bien راني نقول لكم بلي سلعه تاع l'importation والسلعه تاع local ماشي كيف كيف، وحنا نوفروا لكم كاع les modèles. تبغي تلبس هذا تاني فيه لبسه شابه، هذا porté فيه لبسه شابه وسومته شابه، ويلبسوا هادو les modèles من M حتى XXL شوية خفيف. وهذيك اللقطة تاع évasé toujours les modèles كاع فيهم اللقطة تاع ال évasé يجي شو الكلوش من تحت شوية. يا درا خبريني وقولي لي 200,000 زيديها غير شوية. بسم الله ما شاء الله. هاي تبان لقطة تاع الكلوش، هاي تبان هم يبارطاجوا لك ثم شوية. ال partage ال partage خواتاتنا بارطاجوا معانا شوية، partage ال partage ال partage. قلنا لكم chaque jeudi رانا دايرين يا درا هذا هادو les modèles اللي جاي chargé شوية غاليين على الاخرين. هاي خاص toujours تاعنا تاع ابراهيم، السومه ما تدوخيش كاع، السومه اللي نديروها حنا غادي دوري ما دوري ما غاديش تلقاي كيفنا كاع، لا غادي تلقاي كيفنا ما غاديش تلقاي قل منا زعما، هادي بال garantie. يجيو معمرين هنايا في les manches. يلا هادو تاع l'importation عندنا كيفهم يديروا فوق ال 400، فوق 400، 420، 430 حتى 450. هادو يديروا قل بالبزاف ياع. طيب بدعية قطيفة chargée ب les strass تاعها في les manches، عريضة وافيه طويلة حتى لتحت، تجي طويلة حتى لتحت. كملوا. وهادو les modèles اللي يجي فيهم النص، يعني هادو les modèles اللي يمشي chargé حتى لتحت غير في النص، هادو قل من 200,000. هاي les modèles كاع اللي يفوتو قل من النص كاع قل من 200,000. C'est bon. يا درا هاد اللقطه les strass تاوعك، manches fines. هنا خبريني وقولي لي على هاد اللقطة كي داير. يا ال fine تاعك، ال fine fine، ماشي هذيك الحرشه اللي تاكلك. واليد من تحت ثاني مستكين. نبارطاجي شوية معاك ولا والو؟ toujours تبغي تسقسي على الحانوت، رانا في قنبيطه exact عند ال marché. بحثت لي، قلت لك كاع سقسي اي انسان، اي بنادم قدامك، تكوني في قنبيطه قولي له بوتيك ابراهيم وين. لا بغا تكوني فوق، تكوني تحت، تكوني من الدورة من لهيه منا، قولي له بوتيك ابراهيم وين، يجيبك حتى لعندك. هاي بسم الله ما شاء الله، رانا في 30 عام ولا plus هنا في هذا الحانوت تاع قنبيطه. المهم هادو les modèles تاع les strass كاع قل من 150 وقل من 180 وقل من 170. هذا اللي يجي فيه النص، هاي قل من 170. هذا وكاين اللي يجي فيهم الفوق والتحت، هذا ثاني prix واحد اخر. هاي هذا يجي فيه les strass هنايا من تحت، ويجي فيه les strass من الفوق والفليد معمر. المهم chargé هذا في اللبسه حاجة واحدة اخرى. انا على بالي شنو نقول لك، هكا في ال cintre مين يكون في cintre ومين يكون ملبوس ماشي كيف كيف بتاتا. و toujours هذيك اللقطة تاعك تاع ال évasé من تحت. ال partage، ال partage كل خميس رانا نربحوا وحده 3000 دينار هنا في قنبيطه. والله ما سمعتك. بيجاما تاع 65 تاع شوابين. غدوه ان شاء الله هذوك les modèles كاع، شو الكومون تاع 20000، البيجاما تاع 75، 65، 130، غدوه ان شاء الله صباح يكونوا هنا في قنبيطه. اليوم هنا هي مع البداية هذه استفناها علقناها. هادو اللي فيهم النص، اللي فيه النص ما يجيش من تحت معمر، يجي فيه غير هنا النص قل من 100، قل من 170. وراه كاين les modèles بزاف هكا قل من 170 اللي يجيو معمرين غير من الفوق. يعجبك اي موديل اختي ديري له capture، البضاعة محدودة زعما هادي، كل موديل محدود. كملي لي هذا تاع. كملنا من les strass، دخلنا ثاني هادو les modèles تاع الجيلاتين. هذا يجي jaune caftan، يجي هاكا بالحزام هاكا. لا هادو خليهم توالف هاكا les boutons gélatine. ها voilà قدم قدم صاحبي قدم هاكا، عندي قدم centré معايا. يجي هاكا les couleurs تاعه شابي. يا هذا الموديل. وهادو les modèles chaque modèle يجي فيه 6 7 تاع les couleurs. هاي حنا درنا لكم زوج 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 باش تشوفي الموديل وباش la vidéo تاني ما يجيش طويل بزاف. هادو تاع جيلاتين يجي فيهم هنا في اليد، ويجي فيهم هكا في الصدر، ويجي كلوش تاني من تحت، وفيهم من M حتى ل 2 XL. نبارطاجي لك شوية ال partage، ال partage، partage باش les clients وحبابنا كاع يشوفوا la vidéo وكاع يستفادوا منهم. هذا ال top، هذا يلا هذا بال manches تاعك. هذه اللقطة تاع الياستيك يجي فيه الحلة هنايا من تحت بالحله تاعك جيلاتين معمر. c'est bon، هذا الجيلاتين معمر السومه يتم. هذا قل من 300، طيب قل من 300، قل من 300 بزاف ياك. ما قدوش نقولوا السومه احتراما لصحابنا للتجار اللي يعاودوا اللي يشروا علينا ويعاودوا، راك فاهمه. mais روحي للحانوت اختي غادي تخلعك السومه. هذا الموديل شباب بزاف. ندخلوا كيفه يا درا. هذه قطيفة سيروم، قطيفة سيروم، هذه تلقايها عند بوتيك ابراهيم، والسومه تاع بوتيك ابراهيم. ثاني ال manches هذا اللي راه tendance، هذا ال manche يجي هكا شغل بلاستيك، تبغي تخليه طوال تبغي تطلعيه، فاهمه؟ ما يغبنكش كيما تبغي راه معاك. فيها deux motifs هذا الموديل، ويجي بالحزام toujours، يجي هكا بالحزام. المهم قلت لك هكا في simple وفي اللبسه ماشي كيف كيف كاع. هذا السوم تاع كي دايرة باطل. هادو les modèles تاع سيروم قل من 200 mille. يجيب الحزام هكا. اللي تبغي تجهز، اللي تبغي جملة انا هنا مرحبا بكم. اللي تبغي جملة قلنا numéro téléphone، زيد عطيني ستايل. قلنا لكم numéro téléphone 07 73 32 53 07، 07 73 32 53 07. هذا ال numéro تاع قنبيطه. هاي اللي تبغي الجملة، اللي تبغي détail، رانا متواجدين في الواتساب، يرسلوا لنا الموديل اللي عجبها ونقول اختي السومه. هذه سكادا تاع نص بنص، هاي في القطيفه. كيما سكادا دوك نقول لكم شحال. هذا بغيت نقول لهم السومه ما كانتش. كيما هذا السكادا واه 150، هاي 150. هذا جيلاتين، جيلاتين 250. ونزيد هذا les modèles تاع جيلاتين كاع 250. وقد نزيد نفضل خواتاتي و les clients تاعنا الحباب. المهم les prix غير تم ورانا ندورو مع خوتي صاي. وهادو les modèles اللي غادي يفوتو كاع دروك 180 نعطيهم لك. هادو تاع les strass كاع اللي غادي يفوتو فوق وتحت معمر complet 180. صاي اللي عجبك موديل ديري له capture. هادو les modèles كاع 180 فيه من M حتى ل 2 XL، يجي معمر فوق وتحت ويجي معمر هنا في ال manche. صاي هادي taille كبير، هادي 2 XL c'est bon. يجي معمر فوق وتحت كيما راكي تشوفي، ويجي معمر هنا في ال manche. كاع هادو les modèles اللي غادي يفوتو دروك 180 180. هاي تلبسي بداية استراس شابه في القطيفه، قلت لك شابه يا درهم، toujours معمر فوق وتحت. هادو les modèles قلت لك كاع اللي يفوتو دروك 180. والسومه اللي رانا نديروها لكم تاع حباب وتاع خوت وتاع clientes وتاع كلش. ملي غادي تجي غادي تدي السومه اللي ما غاديش تلقيها ailleurs 180. صاي ها مكاش استراس وحده طير، c'est bon ما غاديش طير استراس وحده. وغسلي وعاودي 180. اللي تبغي جملة déjà رانا قايلين numéro téléphone. المهم هادو les modèles تاع les strass local راه كاين منه وعليه كيما يقولوا. يلا يلا 100 180 يجي معمر من والتحت عبره. هذه يجي فيه هكا بالورده، يجي manche تاع simple، يجي بالورده 180. وقلت لك كل موديل راه فيه يا درا. هذه couleur كي داير يجي هنا هاود منا هكا ب les strass تاع من ال col وهاود ب 180. صاي القطيفه هذيك الشابة و les strass لاصقين شابين. قلت لك local راه كاين. تبغي هاكا في l'importation تاني كاين، mais هادي السومه والاخرى سومه. c'est bon، هيا مرحبا بكم كاع، رانا toujours في قنبيطه exact عند ال marché. بحثت لك كاع، دخلي Google Maps، كتبي بوتيك ابراهيم Oran، يجيبك حتى لعندنا. c'est bon، مرحبا بكم كاع، سلام.